ابو فصاده قبل ما يخلف فصاده كان اسمه ايه؟ يعني فصاده برضه. ابو ايه السؤال ده؟ لا مش عارفه. لا ايه ده؟ لا مش عارف السؤال ده. ابو الحسن. حمار. ابو فصاده عادي، ما مش عارف والله. ابو فصاده قبل ما يخلف فصاده كان اسمه ايه؟ كان اسمه فصاده. ممكن اسالي فصاده ذات نفسه يعني، ما اعرفش. ابو فصاده كان ابوه اسمه اب. اسمه ايه؟ ابو فصاده. فصاده ابو كانش هو ابو فصاده، ابن اسمه فصاده هو ابو اللي هيكون ابو فصاده مثلا يعني.